بدأ المشهد برنين لجرس هاتف مركز شرطة هايس، فأجاب مسؤول الطوارئ هناك على الفور. مركز شرطة هايس، معك الشرطي ويلز، كيف يمكنني مساعدتك؟ جاء صوت تشويش غريب، فكرر الشرطي: مرحبا. جاء الصوت هذه المرة من امرأة تلهث بشكل عجيب وهي تقول: نعم أنا هنا، رجاء لا تغلق المكالمة. طمأنها الشرطي الذي انزعج كثيرا لحالة الهلع بصوتها: لا تقلقي، كيف يمكنني مساعدتك؟ قالت له صارخة: لقد عادوا. لم يستوعب الشرطي ما قيل فقال: معذرة. كررت صارخة: لقد عادوا أمس، لقد عادوا جميعا. هنا صمت الشرطي هذه المرة ليعطي لها الفرصة لكي تقول كل ما لديها، فحالتها لم تكن تسمح بالمقاطعة. قالت: لقد عادوا جميعا والنيران تمسك بهم، إنهم كالمشاعل المتحركة. قال لها الشرطي: ماذا تعنين بالضبط؟ قالت مرتعبة: إنه ابني المتوفى من عام كامل عاد والنيران تمسك بجسده، هو ككل الأموات والمفقودين الذين عادوا، كلهم مشتعلين بالنيران تماما. هنا فقد الشرطي صوابه وكرر سؤاله: ماذا تقصدين بأنهم عادوا؟ هنا احتدت عليه المرأة: هل تسمعني بحق الجحيم؟ لقد عادوا جميعا من الموت، كل المفقودين أيضا عادوا لكنهم مشتعلين بالنيران. افهمني أرجوك، حتى ابني رأيته وهو ينادي علي. يا إلهي، إن الجحيم فتح أبوابه علينا جميعا، ولقد رأيت العديد من المحترقين وهم يسيرون في الشوارع ينادون على أهلهم، وبالرغم من اختبائنا جميعا إلا أنني رأيت بعضهم يفتح أبواب منزله للمحترقين من ذويه ثم احترقوا جميعا. هنا فجأة بدرت منها شهقة مرعبة، فقال لها الشرطي الذي التهبت أعصابه: سيدتي، هل أنت على ما يرام؟ صدرت صوت جلبة وشهقات رعب من المرأة، ثم برز فجأة صوتا مبحوحا كأنه جاء من أعماق الجحيم: أماه لقد وجدتك، أنا هنا يا أماه، أنا أمشي على قدمي، تعالي لأضمك. صرخت المرأة: لا، ابتعد عني، لا. وهنا دوت صرخة رعب هائلة، صرخة امرأة تتعذب أو تحترق، والشرطي يصرخ باسمها مرارا وتكرارا بلا جدوى. ثم انتهى كل شيء. فما هي بداية هذه القصة؟ تابع الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبائنا المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلما دار في بداية الحلقة كانت مكالمة تليفونية مفزعة للغاية دارت بين شرطي في مركز شرطة هايس مع مواطنة من مدينة تدعى أشلي، وهي مدينة غير معروفة، بمعنى أنها منذ عام 1952 وبالتحديد 18 من شهر أغسطس اختفت من على كل الخرائط حسب قول شهود العيان الذين ادعوا أن هذه البلدة اختفت بمعرفة الحكومة لإخفاء الحقائق المفزعة التي حدثت بها. وقد بدأت هذه الأحداث في بلدة تدعى أشلي في ولاية كنساس الأمريكية، حيث حدث بها زلزال هائل قدر بنحو 7.9، وكان الدمار هائلا. ولكن كل العلماء والجيولوجيين أجمعوا على أن مركز الزلزال كان أسفل بلدة أشلي، وأنه تسبب في حدوث شرخ هائل في الأرض وصل طوله إلى 1000 ياردة وعرضه إلى 500 ياردة تقريبا. وقد تم إعلان تطبيق الأحكام العرفية وقت الأزمة في البلاد، وبعد 12 يوما كاملا أعلن عن اختفاء 672 مواطنا من أهالي البلدة المنكوبة الذين لم يعثروا لهم على أي أثر ولا حتى جثثهم، وكان ذلك بداية الأحداث المخيفة في هذه البلدة. وقد توالت البلاغات عند أقسام الشرطة في القرى والبلدات القريبة، والأقرب لهم بلدة تسمى هايس، ولم تكن البلاغات تتوقف فقط عن الإبلاغ عن المفقودين بشكل غامض، بل تجاوزت هذه المسألة إلى الإبلاغ عن ظواهر عجيبة وغامضة ومرعبة للغاية. فقد جاء بلاغ عجيب من شخص يدعى جابريل جوناثان، أبلغ عن ظاهرة غريبة حدثت في سماء البلدة، عبارة عن بقعة قاتمة سوداء في السماء وتزداد اتساعا. وكان من الممكن اعتبار ما يقوله هذيان لولا أن توالت البلاغات من أشخاص آخرين هناك عن هذه الظاهرة المخيفة. والعجيب أنه لم تأتي أي بلاغات من القرى والبلدات المجاورة، وكأنما هم فقط من يرونها. وهنا قررت إدارة شرطة بلدة هايس
بأن ترسل شرطيا ليستكشف الأحوال هناك ويستجوب السكان ليقف على أبعاد الكارثة الرهيبة. وقد أرسلوا شرطيا يدعى ألان مايس إلى هناك، ولكن حدث له شيئا عجيبا للغاية، فطريق المدينة كان طريقا مباشرا بلا أي اختصارات أو انحناءات، ومع ذلك كان يجد نفسه في كل مرة في بداية الطريق مرة أخرى، وكأن الطريق إلى بلدة أشلي مجرد سراب. وقد حاول عدة مرات حتى يئس تماما وأبلغ إدارته بما حدث معه، فأرسلوا عدة سيارات دعم للوصول إلى البلدة المنكوبة، ولكن جميعهم حدثت معهم نفس المشكلة العجيبة، وكلما توغلوا أكثر عادوا مرة أخرى إلى نقطة البداية حتى يئسوا تماما، وأرسلوا بمنتهى الحيرة تقريرهم إلى المركز بما حدث. وفي هذه الأثناء توالت البلاغات المرعبة عن اتساع تلك البقعة السوداء الغامضة في السماء، وبلاغات أخرى أكثر رعبا بأن كل من خرج منهم في محاولة للهرب من البلدة المنكوبة اختفى تماما ولم يعثر له على أثر. ومن أشهر حوادث الاختفاء هي أسرة مكونة من 4 أفراد، وقد جاء البلاغ من جارة تسكن بجوارهم تدعى إيلين كانتور. أما الأسرة المختفية فهي عائلة ميلتون وأطفالهم الاثنين، فقد حاولوا الهروب من البلدة وكان مصيرهم الاختفاء. والأغرب هو في اليوم الثاني صباحا والذي أشرق عليهم بلا شمس، وكانت المدينة غارقة في الظلام لانقطاع الكهرباء، ولكن البقعة السوداء كانت ظاهرة تماما وتتسع أكثر وأكثر. والأكثر غرابة هو الإبلاغ عن نيران رهيبة تخرج من الشق الكبير الذي أحدثه الزلزال الهائل. هنا تم استصدار الأمر بإرسال مروحيات إلى البلدة المنكوبة والمنعزلة تماما للبحث عن إجابة ومساعدة المنكوبين. ولقد حلقت الطائرات كثيرا، ولكنها لم تجد البلدة، كأنها اختفت من على سطح الأرض. أما الأكثر رعبا هي المكالمات التي أبلغت عن أن الموتى قد عادوا مرة أخرى إليهم، ولم تكن مجرد مكالمة واحدة، بل مئات المكالمات من مواطنين في البلدة المنكوبة. أما عن اليوم الأخير وهو 18 من شهر أغسطس عام 1952، فقد أشرق الصباح وحاولت المروحيات الوصول إلى البلدة مرة أخرى، وهذه المرة وصلوا لكنهم لم يجدوا أي أثر للمدينة، فقد اختفت تماما أو طمرت تحت الأرض. لا أحد يعلم، أو ربما تم إخفاء الحقائق، فلم يتم ذكر أي من هذه التفاصيل في السجلات الحكومية من سجلات تقارير الشرطة وشهادة الشهود. باختصار شديد، أصبحت بلدة أشلي والعدم سواء. والأغرب هو إخفاء اسم المدينة أيضا من على الخرائط تماما، وكأنما قررت الدولة إخفاء أي أثر لمعالم هذه البلدة المنكوبة. والجدير بالذكر أن اسم المدينة أشلي ليس مدرجا في السجلات التاريخية للدولة، كما أنه لم يسجل وقوع زلزال بقوة 7.9 ريختر في عام 1952 في كانساس. لكن من جهة أخرى يؤكد مؤيدو نظرية المؤامرة أن ما حدث بأكمله تم التغطية عليه كغيره من الأحداث، وتم تطهير جميع سجلات المدينة وسكانها. وكما تقول الأمثال الأمريكية: غياب الأدلة لا يعني بالضرورة أنه لا دليل. وفي نفس الحين يؤكد العديد أنها قصة حقيقية رغم غرابتها، فما زالت تتضمن بما تم ذكره بعض الأمور الغير واقعية والخيالية، ولتلك القصة شعبية كبيرة في أمريكا، ويوجد العديد ممن يصدقون حقيقتها. وقد قمنا بذكر كل ما تم ذكره عن الأمر، والحكم لك عزيزي المشاهد. فما هو رأيك بحقيقة بلدة أشلي وما حدث لأهلها؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.